الحبايب لا تري لك عن وجاعي بتفرى الارض لا فيها
والظرف واعي عن الحلفان ايمانك توارى تروح صارت تكفي دواعي عراسك نازلي مثل الحجارة خليل محلفك والظرف داعي عن الحلفان ايمانك توارى تروح صارت تكفي دواعي عراسك نازلي مثل الحجارة انا زغلول وبرق اتباعي بقصف على المواهب والشطارة ومحل الورد تمكن اصطناعي حرد مثل بحر الاختيار انا المديت على المريخ باعي وعطفت النور من برج المنارة وحرقت الشمس من قوة شعاعي انكسفت البدر من اول اشارة وقلت بالنظر ما بتقدر تداعي ولا بتعمل على البلحم غارة لأنك على طريق الجهل داعي فطلعت كل عزماتك خسارة لا تحكي بالضمير الاجتماعي وبصون المنبر وحفظ الإدارة لو عندك ضمير وعقل واعي كلت سلط اليتامى وما بتقبل بجوة بيهم تعمل تجارة النور من برج المرارة وحرقت الشمس من قوة شعاعي وكسفت البدر من اول اشارة وقلت بالنصر ما بتقدر تداعي ولا بتعمل على البلحم غارة لانك على طريق الجهل داعي فطلعت كل عزماتك خسارة ولا تحكي بالضمير الاجتماعي وبصون المنبر وحفظ الإدارة لو عندك ضمير وعقل واعي كنت صوت اليتامى وما بتقبل بجوء تبيهم تعمل بجارة وصاني الخليل الاولاني تعبقى اعلى اسمه الجوئباني الهرس قصدي شكرني والمغفل تعني بالتجارة وبالخياني حلفني خليل الاولاني تعبقى اعلى اسمه الجوئباني الهرس قصدي شكرني والمغفل تعني بالتجارة وبالخياني وانا احضرني اكبر وانبل من الحد التعنشق عاتياني يا زغلول شوف لك درب اسهل من الفتيل ما بتعمر مباني انا صمت اليتامى وقلت اسأل انت مفروض كنت على الايتام جاني شو خصك يا اعلام اللي بتحصل قلت خصمي بشعري وامتحاني حملت اسم الخليل كان مشعل بليل الشعر واحفظت الاماني قلت هيدي التجارة باسم منزل فتخلص بيننا بحيثك اناني واذا فكرك تيزعل ما بيزعل لانه كان يعرف عن اخواني انا من واحد اقطعت المعدل وعطيت الاسم اكتر ما عطاني
العز لتعيش الجبالي. امكنت اخر بعد ذكرت اول بعلي مكرت المكرت عن غلاني. وقلت ورفاعك الزوق المكمل الك مني ومن رفاقي تعاني. يا جمهورنا يا وجه اجمل من البسمي على شفاف الغواني. يا جمهورنا يا وجه اجمل من البسمي على شفاف الغواني. على الخصمين في حكمة تتنحل لأنه اثنين هن تضمن ملاني. انت حجيت منبر الجوعي يقبل على لسان الشباب وعلى لساني. رعاك الله يا سامع التحل وانظر بعد 6 سنين حتى نرجع نلتقي بمشوار ثاني.